هاي، ازيكم؟ انا سارة حسين ودي قناة اليوتيوب بتاعتي. السنة دي في الصيف رحت تمرين لمدة شهر في فرنسا في مدينة صغيرة اسمها ليموج، وزرت الفيلاج اوغادور سور غلان في ويكند من الويكندز، وحبيت ان انا اشارككم شوية من الفيديوز اللي انا صورتها هناك واتكلم معاكم عن اوغادور سور غلان. اوغادور سور غلان دي قرية صغيرة في وسط فرنسا. في 10 يونيو 1944 تم الهجوم عليها من قبل القوات النازية. تم اقتياد الأطفال والنساء إلى كنيسة القرية والرجال إلى الحظائر، وتم تنفيذ مذبحة كبيرة جدا بالقنابل اليدوية والأسلحة الجانز والمسدسات، وتم قتل جميع السكان. وعشان يتأكدوا ان السكان ماتوا حطوا لوح خشب على الجثث وولعوا فيها النار عشان يتأكدوا ان الناس ماتت. وكان في اوامر بطمس ملامح الجثث عشان لا يتم التعرف عليها، وتم طمس الوجوه فعلا. ما تمش التعرف الا على 26 ضحية بس من 642 ضحية من الرجال والنساء والعجائز والأطفال. في ناس ماتت وهي نايمة، في طفل عمره أسبوع اتشوى في الفرن بتاع القرية. الضحايا كان من جميع الأعمار، من 1 ويك لحد سيدة عندها 90 سنة. محدش عارف ليه اوغادور سور غلان. يمكن لأن كان ليها دور في مقاومة الاحتلال. في ناس بتقول ان كان في امر جاي لقرية تانية اسمها اوغادور سور وفي مقطع تاني، وتم اللخبطة في تنفيذ الامر. بس محدش عارف لحد دلوقتي اوغادور سور غلان ليه. الجنرال اللي نفذ العملية مات بعدها بأيام في معركة نورماندي، والسولجرز اللي شاركوا في العملية دي معظمهم مات بعد كده في الأحداث اللي بعدها. أنا زرت القرية، هما سايبينها زي ما هي بالأطلال بتاعتها. القرية مدمرة بالكامل، محروقة، بقايا بقايا بقايا. حتى كاتبين لوح، بس يعني مثلا هنا كان الصيدلية، هنا كان المخبز. كاتبين مثلا هنا شخص حرق حيا وملقوش الا الكالسيوم، ملقوش الا الرفات في الاخر، ملقوش العظم، ملقوش الفلاش، ملقوش اللحم. عاملين متحف بيضم صور الضحايا والمقتنيات اللي تم العثور عليها. ملاحظة مثلا لاحظتها ان كل الساعات واقفة عند وقت الهجوم بالظبط. الفرنسويين بنوا قدامها عند الضفة التانية اوغادور سور غلان بنفس النظام الناس عايشة فيها. انوال ماكرون اللي هو رئيس فرنسا الحالي اثناء الحملة الانتخابية بتاعته راح اوغادور سور غلان. هي من الاشياء الشهيرة في تاريخ فرنسا في مقاومة النازية. اوغادور سور غلان وغيرها من المذابح بتخليني اقول ان الحرب مش الحل، definitely not the solution. وان الحرب في الاخر اللي بيروح ضحيتها هم الابرياء، الناس الضعيفة، العواجيز، الاطفال، النساء، ناس ملهمش دور خالص في الحرب. الناس دي عايزة تعيش بسلام، عايزة تحقق ذاتها، عايزة تربي عيالها، ايا كان هدفها ايه في الحياة، بس هي هدفها اكيد مش ان هي تأذي حد. اتمنى ان يجي يوم تبقى الحرب جزء من تاريخ الانسانية القذر وان ده ما عادش يكون الواقع، ان الحروب دي تنتهي تماما. في حاجات كتير كانت الانسانية بتقول ان هي عمرها ما هتوصل لها. في ناس كانت بتقول عمرنا ما هنوصل القمر ووصلنا له، فليه ما تكونش الحرب دي النهاية؟ والناس ليه ما تبقاش مؤمنة ان هيجي يوم ونقول الحرب انتي ما انتش موجودة بينا؟ يمكن يكون حلم، بس اتمنى انه يتحقق. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة قبل ما تتفرجوا على الفيديوز. حابين تشوفوا فيديوهات تانية من رحلتي فرنسا، لو عايزين تسمعوا الحواديت بتاعتي اللي عملتها هناك يعني، برضو اكتبوا في الكومنتس تحت. مش عارفة اقول لكم مشاهدة ممتعة.
انا اسفه جدا على النكد ده. كان العيد الكبير عندنا، عيد الاضحى، كان ويكند نكد والدنيا شتت يلا الحمد لله. سلام.